شلون؟ يمو يقول لي غاسله، انا ما غاسله لك، صار 3 ايام انك عليك بالتيزاب. تاكلك. ها، شنو صابر؟ انا اسف اسف، في شوية وساخه، جيبه خليني انظف لك اياه، راح انظفه لك بالطرق الاوتوماتيكيه الحديثه. ها، شلون؟ معقم؟ لا، باب المعقم. ينكت ينكت ويطلع تراب. يقول لي غسله، يقول لي غسله. الله يا الله، لك اني اموت على النساسه، لك اني نازك نازك راس الشارع. هلا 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 هلا، يلا نبلش. السلام عليكم. طبت البانيه البترة. سلمان، من رخصتك. ماشي، تعال تعال. شبيك؟ تعال لك، تعال يمي. لك شلون تقول سديت البيبان كلها؟ لك بعرض قفل ضاربه. لعد هاي الجلابية منين طبت؟ احب العرق. ايش تسوي بابا؟ اموت على العرق، اشرب عرق، لك اشرب عرق، لك اشرب عرق. شو يشرب هذا؟ هلا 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 هلا، نقله للخلفيات. هلا هلا هلا. لك تبيع القارة لو ما تبيعها، صدقني هذه الفرصة ما تعوض. اسمع لك. شنو؟ اسمع ابو الخمس. نعم. فرصة درس اضافي، ما بيع القهوه، يعني ما بيع. نبيعها بسيطة، هذه القهوة ما تسوي فلسين ونص، بس أنا أشتريها منك بكوب دنانير. عرق. ضعوفه. أحب العرق. ضعوفه. لك أحب العرق، لك أحب العرق. انا على ابوك يا ابو حتى القهوة. لك وسك. ولك العب. لا. هلا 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 هلا، شلون ميز مشمول بالترحيل. شوف لك، انا دماغي يقول لي لا تبيع القهوه، احنا نبيعها. صدقني هذه الفرصة ما تعوض. ايش طاح؟ أجي غير وقت ويصير خير. ثاني شوية معوض. لا ميزان. تمشي لك، شنو هذا؟ كلب بوليسي بس ايش مو يجي. هلا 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 بسلمان، يلا يلا، هلا هلا هلا. لك البيت مالتي، لك البيت، لك ها شنو؟ السلطة واهلك. لك هذا وين خلاها؟ بالوريد. أحب العرق. ايش تسوي بابا؟ أشرب عرق. دخل نشرب. أشرب عرق. دخل نشرب. أشرب عرق. نشرب هاي لقام ابن اللقام. لك أشرب عرق. بس بس، شوف الناس شلون عايشين. لا. يلعبون بالفلوس لعب، يسافرون لاوروبا. انا هجم بيدك يا من الصخمس، وانت هم مسافر وياهم لاوروبا. طبعا عاد مثلك. هسه اللي سمع يقول مقطع المطارات كلها من 417، وهو ابعد دولة مسافر لها هنا للصدريه. الله يا الله يا جماعه، هذا امه ما كانت حامل بيه، كانت بيدها حبايه، الله حكتها طلع.